الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تصيبكم la vidéo هادية كامل بخير وعلى خير. نصلوا على النبي عليه افضل صلاة والسلام. Voilà البنات، la vidéo تاع اليوم نكملوا toujours هكا مع التحضيرات اللي نحضروهم هكا عولة الشتاء، عولة رمضان، العوله تاع العام. نبروفيتيو هكذايا كي يكونوا les bons prix هكايا في الخضره، في الفاكهة وكامل. كيما نقولوا المراة الفحله toujours تخمم على البعيد هكذايا وتبدا توجد، تشري شوية في وسط القضية نتاعها اللي تقضيها، القضية soit الاسبوعي ولا الشهري هكذايا. راهي normalement تعرف كيفاش تسير امورها، تشري وتخطف هكذايا عفايس اللي تخبيهم هكا في congélateur، راهي تصيبهم هكا في العوله تاع رمضان، تصيبهم في العوله تاع الشتاء، على طول العام. Voilà البنات، كيما هكذايا راكم تبعوا معايا la vidéo، تشوفوهم واش حضرت كامل. À chaque fois واش راني ندير هكذايا شوية راني نشاركو معاكم. لهنايا نوري لكم الفلفل المرقد. كنت رقدت هكذايا حبيبات تاع فلفل مرقد، درت زوج بلارات هكذايا تاع المرقد، ودرت هدايا اللي كنت شاركتكم في اخر فيديو. كنت مازال بك ما كملتش الوصفه، خليته 24 ساعة هو يقطر هذا الفلفل الحار. هذا فلفل حار justement. قطعت رحيتو هكذايا في الغبور، رحيتو ماشي رقيق ماشي خشينه. ويبان لكم هكذايا، هاكم شفتوا واش قعد فيه الماء، قعد فيه غير شوية بالعاني. انا خليته لكم هكذايا باش تشوفوا، باش هذاك الماء يفو نحيوه كامل كامل. دركا ديك لهنايا stérilisيت هكذايا البلارات تاوعي. Bon انا درت غير هاد البلاره هذه كبيره ترفد واحد 500 غرام. غسلتها مليح ونشفتها ومن بعد هذيك مسحتها بالزيت كامل للداخل، ودركا هذيك راني ندير هذاك الفلفل كامل هكذا لداخل، وما بيناتهم هكذا شوية كامل ندير شوية زيت الزيتون، واللي ما عندوش زيت الزيتون يدير زيت المائده. Voilà، وقبل ما ننسى كنت درت له الملح كي بيتو هكاك، كنت درت له مغرفه تاع الملح، خاطش هذاك الملح واش راح يدير له؟ راح يعاونو باش يخرج كامل هذاك الماء تاعو. Voilà قلت لكم هكذا. ومن بعد هذيك شوفوا طريقه بزاف سهلة، ومن بعد درتو غير هكايا رقدتو غير في الزيت. دوكا ديك هكا في الزيت يترقد واحد السمانه ولا يكون واجد، واحد يدير هكا في شوية كيما نقولوا هكايا تبيسيات صغار وكامل، ويقدر هكا يغمس منه، ولا واحد يدير في المراقي وكامل. Bien sûr اللي يحب الحار هذايا يقولوا له البوفجوخ. Voilà اللي يحب البوفجوخ هذا هو البوفجوخ. Bon حنايا الجهة تاعنا ما نقولولوش بوفجوخ، نقولوا له برك فلفل حار. هذه هي الطريقة تاعو، يعني يشد لكم بالزيت وكامل، يشد لكم يحصره. Bien sûr واحد ما يدخلوش مغرفه موسخه وكامل، toujours واحد يدخل مغرفه نقية وراهو يجبد. ولا هنايا هكذايا راني شاركت معاكم تاني هكذا واش خبيت في congélateur، واش راني نخبي دركاتيك، وكنت جبت هكذايا شوية باش نوريه لكم واش كان عندي في congélateur. درت هكذايا شتو كنت بينت لكم في المشتريات تاعي هذاك القارص اللي كنت شريت، كنت درت نحيت منه شوية هكا، درتو شوية concentré. ما خرجوليش بزاف الحاصل، خاطرش à chaque fois راني نشري شوية وندير، نشري شوية وندير. منا يطلعوا له السومه وكامل، نكون خبيت العوله تاعي تاع القارص. ولا هنايا تاني هكذايا العوله تاع البنان راهي بينت لكم. انا البنان كيفاش نديرو، نحيلو القشرة تاعو هكذايا، نشريه كي يكون هكذا رخيص، يبيعوه لنا 2 كيلو 1 اورو ولا 60 سنتيم، ولا نبروفيتي هكا نشريه. هو bien sûr من الداخل يكون شباب، انا ما نحبش هذاك اللي يكون طايب بزاف ولا يكون مطاشي وكامل. هو صح la peau تاعو شغل تبان بلي هكذا شغل راهو طيب، mais بصح كي تحلي هذيك القشرة non تصيبيه هكايا ابيض صافي. كي نقشرو كامل راني نعصر له القارص. كي نعصر له القارص شوفوا كيفاش يقعد هو تقولي هذاك وين قشرتي الحبة و يقعد هايل. لا ويبان كيما نقولوا la vidéo راهي توضح مليح. Voilà هكذايا. وهادو محبيبات هادوك تاع القارص اللي كنت نعصر هكذايا ما رميتهمش، خليتهم هكذا نسحقهم كي ندير الشربات، كي ندير العسيله وكامل. نجبد منهم وندير من هادوما. وعندي من sachet اللي من هيكا هكايا شوية des rondelles وخبيتهم تاني هكايا à part. قلت لكم شوية شوفوا كل خطره نخبي هكا شوية شوية، ما. حبيتش نشري شغل عوله كبيرة بزاف هكذا، même باش واحد باش يحضرها شغل نتعبوا نعيا وتاخذ لنا بزاف الوقت. صافي je préfère هكذايا شوية شوية، كوما نقضي زعما نشري 2 كيلو 3 كيلو قارص ونخدمهم، نشري 2 كيلو banane هكا ونخدمو نحطو، نشري 2 كيلو تفاح هكذا ونحطو. Voilà، خير ملي واحد يشري une grande quantité ومن بعد شغل يليق لك تجوزي نهار كامل وانتيا تعصري وتواسي، surtout القارص والتشينه شغل يشدوا اليد بزاف باش واحد يدير le concentré تاعهم ويخبيهم. Voilà الحاصون البنات، انا شوفوا واش راني ندير هكذايا العوله تاع الشتاء والعوله تاع رمضان ان شاء الله. شوفوا ما تقولوليش نتوما مازال ماكم ديروا والو، على خاطر والله غير راهو الحق الوقت، il faut واحد vraiment يغتنم الفرصة مع les prix راهم vraiment raisonnables. صافي كي يكونوا les prix raisonnables، شوفوا بهذاك القليل شوية قلت لكم دخلوا شري كيلو طوماطيش شنويه وخبيه في ال congélateur، شري كيلو قارص شريه وحطيه في ال congélateur، شري كاش un fruit اللي يكون رخيص هكذايا. ما تقدريش ديري واش راني ندير انايا. شوفي انت واش طحتي في l'occasion تاعك تاع ال marché تاعك، واش صبتي حاجة رخيصه. Voilà، درك هاديك نجيكم من لهنا. شوفوا هداك تشوفوا زروديه، هادي زروديه مانيش راح شغل نخبيها هكا لرمضان ولا، انا هادي نحب نوجدها surtout دوكا هاديك راهو الحق الوقت تاع المندارين والتشينا. صافي انا واش ندير لها؟ نقيها ونفورها ومن بعد كي تبرد نخبيها في congélateur. كي نحب ندير هكذايا jus naturel تاع التشينا والمندارين نحب نخلط له زروديه. شوفوا سيو هاد الطريقه، التشينا والمندارين وزروديه تجي بنينه vraiment بزاف هايله. وهاد الطوماطيش هادية اللي راكم تشوفوها هكذايا، هادو ما حبيبات، شوفوا راني ندير لكم هكا تك تك تك، الحاصل ما شغل نحيت هذاك ما تقدروش تسمعوها. هادو ما درتهم حبيبات هكذايا صغار، خبيتهم هكذايا باش ندير بهم الشوربة ان شاء الله لرمضان، هادوما الى حيانا ربي باذن الرحمن. Voilà، وهاد القرعة هادية تاني la même chose، نويتها ان شاء الله الى حيانا ربي لرمضان، كتبت la date تاعها وكامل، وهديه مانيش راح نمسها ودوك تشوفوا. وهديه اللي راهي تبان لكم منا ما درت لهاش ticket كامل، باش هديه نستعملها اليامات اللي زعما تنفح لي ندير la soupe، تنفح لي كاش ما ندير هكذايا شوربة ولا زعما خصتني القرعة toujours عندي في ال congélateur شويه. شوفوا واحد اللي يخبي في congélateur ولا يكونسيرفي هكا les boîtes de conserve، يكونسيرفيهم naturel في الدار كيما نقولوا، ولا غير راح نصيبوهم حسنه. خاطر شو علاه؟ راكم اغتنمتوا الفرصه، شريتو نهار صبتو ال marché راهو رخيص، اليوم صبتي القرعة رخيصه، اللهم بارك، اشري شوية زيادة منها كي حطيبي بها هذوك اليامات ومنها خبيها في congélateur. صبتي الفاكهة تاني ديري la même chose، n'importe quelle حاجة اللي تصيبيها رخيصة في ال marché ولا في les supermarchés، كي تقضي ال ravitaillement تاعك خطفي حويجه زوج. شوفوا واحد اللي يدير هكذايا او راح يصيب كل يوم عنده الخير في دارو. تحلي ال congélateur تاعك تصيبي طول العام عندك كل خير. و bien sûr حاجة القديمة نجبدوها نستعملوها، والحاجة الجديدة رانا نعاودو نغومبلاسيوها ونخبيوها. J'espère que تعجبكم هكذايا الطريقة تاعي، وان شاء الله راني نمد لكم نصائح ملاح وتتعلموا معايا، وانا تاني مازالني نتعلم معاكم. Même كتبوا لي في التعاليق نتوما واش راكم ديروا، واش درتوا، ولا اللي مازال ما بداتش. شوفوا اللي مازال ما بداتش c'est juste هكذايا باش نحفزوكم، نقول لك يا اختي نوضي نوضي، هذاك هو الوقت، c'est le moment واحد يبدا يوجد بشوية بشوية. اما هكذايا j'espère que تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم وحفزتكم هكذايا شويه. نخليكم لهنايا ونقول لكم نتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. اما هكذايا السلام.